اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مرة تانية. الحقيقة يسعدني ان اقول لكم برضو ان الكورس الكامل بتاع مراجعة البطنة السريعة اللي كنا عاملينه في 24 ساعة جميع الفروع، مثلا الفيديو بدل ما بيبقى مثلا في 3/4 ساعة بيبقى مدته 7-8 دقايق بشرح مني سريع على نفس السلايدز موجود، ومع السلايدز من احلى ما يمكن للمراجعة السريعة في جميع فروع البطنة الرئيسية بتاعتنا: كارديولوجي، شيست، جي اي تي، اندوكراين، روماتولوجي، كدني، اسيد بيس ديستربنسز، كلهم، نفرولوجي، كل دول موجودين عندنا بكل المحاضرات. يعني لما نلم مدة المحاضرات على بعضها هي 24 ساعة. طبعا مش هنعملها في 4، يعني نعملها مثلا على مدى 5-6 ايام، بس لما جامدة قوي للمراجعة هتبقى معايا، وانا اللي بقولها بشرحها نفس زي العادي بس سريعة للي سمع الشرح العادي بتاعنا في البطنة. في ناس بتسلك فيها كده، جميل. هي فكرتها انها فيديوهات بتشرح التفاصيل كاملة بسرعة، definition, etiology, clinical picture, special investigation, treatment، وفي نفس الوقت السلايدز موجودة كمان للمراجعة السريعة. حاجة جميلة قوي للناس اللي مضغوطة في مادة البطنة، وانا اعلم واعي جيدا ما معنى ان نكون مضغوطين في البطنة. فاهلا بيكم، سواء ناس بتعد الامتحانات، سواء دكاتره عاوزه تعمل ريفريشمنت لمعلوماتها، اهلا بيكم بالجميع. مراجعه البطنه السريعه متاحه عندنا حاليا في midlearn.academy. الكورس ده لكل من يشترك فيه، بمعنى ينرول، بمعنى يسجل اسمه بالايميل بتاعه او بتاع حضرتها في ال 24 ساعه القادمه. اي واحد هيسجل اسمه هيبقى متاح له خلاص الكورس مجاني، حتى لو بعد كده قررت هيبقى له مجاني. فدي ميزه قولوا برضو للاخوه والاخوات الزملاء والزميلات وللجميع حواليكم المهتمين بانهم يعملوا مراجعه سريعه جدا لماده البطنه، اسمها فاست ميد ريفيو. هتلاقوها موجوده، بس ادخلوا في اللينك، دوسوا على اللينك اللي تحت اسفل هذا الفيديو، ادخلوا على الموقع، ادخلوا انرول، حطوا الايميل، تبقوا اكسس لكل الفيديوهات والسلايدز كمان. يا اهلا بيكم معانا دائما في ميدليرن. باي باي.